السلام عليكم الإخوان، كنتمنى أنكم بخير وعلى خير. دونك اليوم غادي نتعرفوا على واحد لوتي اللي تعطيه لينا الفيسبوك اللي هو الاودينس انسايت. دونك اللي كاين هنا تلقاه في اناليز اي رابور اودينس انسايت. بيان سور قلنا الا ما خرجش لك لافيشاج الفيسبوك بحال هكا تقدر طابي اودينس انسايت في ريشيرش ولا غادي تدخل لك. دونك الاودينس انسايت دونك هو هذا لوتي. دونك هنا شنو هو الاودينس انسايت؟ هي ستاتيستيك دودينس. دونك سي لي ستاتيستيك ديال الاودينس. دونك تعطينا فيسبوك دي ديتاي على الاودينس اللي كاينه منخرطه فيه. بحال دابا الا خدينا ان اكزومبل هنا مثلا لي زيتازوني نلقاو فيه 150 مليون ديال الناس حتى ل 200 مليون. غادي نلقاو فيه 55% سي دي فام، غادي نلقاو فيه 45% سي دي زون. وهادو هما الفئات العمريه تقريبا اللي كاينه في هاد الاودينس ديال لي زيتازوني. راه كنشوفوا دابا تقريبا كاين من 25 حتى تقريبا 54 عام. راه تقريبا هي اللي مدومينيا. عاد كيجي من موراها تقريبا من 18 عام حتى 24 و 55 64 تقريبا قد. دونك هاد لي ديتاي هاد لي شيفر وهاد لي ستاتيستيك حنا غادي نستعملوهم باغ لا سويت باش نماركيتيو ان برودوي ديالنا مثلا. دونك هنا غنعرفو لو نيفو دونسينيومون ديالهم. دونك هنا طلعوا لك راه لا ماجوريتي فيهم مشاو لونيفرسيتي، لا ماجوريتي ماريي. غنشوفو كاع لي سيكتور داكتيفيتي اللي كانوا خدامين فيهم. نقدروا نشوفو لي باج اللي في ميريكان خدامين مزيان، فيهم اودينس كبيره وفيهم لي زونغاجمون انسي دو سويت باش غنعرفو. دونك مثلا هنا غنشوفو كاع لي كاتيجوري اللي كاينين. بحال دابا مثلا الا خدينا شو غروبون اللي هو تو il fait partie du e-commerce كيدير لي كوبون كود. راه تقريبا سي لا تروازيام ميور كاتيجوري اللي كاينه في الفيسبوك. دونك راه في ميريكان دونك سي ان غران امباكت عندهم. من بعد انت تتكليكي هنا وتتمشي تشوف هاد لاباج هادي تتشوف اللونغاجمون فيها كي داير شحال فيها. بحال دابا دي فيها 20 مليون ديال لي زابوني باش تاخد واحد الفكره على داكشي اللي انت باغي تبيع. مثلا تقدر تخدم بلي زانتيغي. دابا هنا بغينا نعرفو مثلا لي باج اللي داير ليهم مثلا الناس جيم اللي بالسبور مثلا اللي مهتمين بالسبور اللي عندهم هاد الاودينس. دونك هنا فيسبوك غادي يطلع لينا بلانيت فيتنس، غيقدر يطلع لينا مايند جولك بوتيك، ماغازان دو فيتمون بور فام. نقدروا نبدلوا شويه هنا باش نعرفوا شنو هما لي باج اللي فريمون محركين في عندهم هاد لي ديتاي هادو. بحال دابا الا خدينا في لي زيتازوني من 18 عام للفوق لي فام اللي مهتمين بالسبور. دونك هاد لاباج هادي اللي عندها هاد الاودينس هادي. هاد الاودينس كاينه عند هاد لاباج مثلا. هاد لاباج فيها بزاف من هاد الاودينس وانت غادي على حساب الترتيب ديالك. بحال دابا مثلا نقدروا نمشيو نشوفوا هاد لاباج. دونك انا نقدروا نشوفوا شنو تتبيع لي برودوي ديالهم. نقدروا نمشيو نشوفوا لو سيت ويب كاع ديالهم. بحال دابا هنا كاين 330 كومونتير. دونك راه كاين واحد لونغاجمون. دونك هنا راه بحال دابا هادشي نقدروا نعرفوا بان هاد لانيش مثلا راه خدامه لينا مزيان. راه شوف لونغاجمون فيها كيفاش داير، كلشي بوزيتيف. دونك تقدر مثلا الا عندك ان برودوي سيميلار انت تارغيتي لا ميم اودينس اللي فيها هاد لونغاجمون طالع. الا عندك نفس البرودوي مثلا بعد تنمشيو نشوفو لو سيت نعرفو لو بري بشحال تيبيعو ولو سيت ويب ديالهم كيفاش داير انسي دو سويت. دونك هنا تقدر تعطينا هاد الاودينس انسايت واحد لي ديتاي على لي زودينس اللي كاينين في الفيسبوك. شنو هما لي باج اللي دايرين ليهم جيم. نقدروا نشوفوا كذلك لو ليو. مثلا هنا في ميريكان نقدروا نعرفوا شكون هما لي لي فيل اللي فيهم الناس بزاف مثلا نيويورك، لوس انجلوس، انسي دو سويت. وكذلك هنا بالنسبه لي زاكتيفيتي. دونك هنا تنقدروا نعرفوا هاد الناس شنو تيديروا بزاف. دونك هنا كيف ما تنشوفوا راه عندنا الناس تيكليكيو بزاف على لي بوبليسيتي. دونك صافي دير كو كاينين هنا لي كليك سور لو لين يعني كاينين لي كونفرسيون في لو سيت. يعني الناس راه تيشريو من لو سيت. بيان سور ميريكان الناس تيشريو من لي سيت.
شنو هما لي زاباري باش يتكونيكطاو، اغلبيه يتكونيكطاو بالايفون. دونك عاد الاندرويد 40% 46% ايفون. دونك ما مختلفينش بزاف خاصك. المهم لان مزيان هو ان الناس يتكونيكطاو بزاف بالموبيل. دونك انا الا غتخدم على شي سيت ويب ولا شي حاجه خصو 100% يكون خدام في التليفون مزيان، لان تما فين عندك الاودينس ديالك. دونك هذه من ناحيه لاكتيفيتي. دونك هنا هاد لا بلاتفورم كيف ما شرحنا تعطيني جميع لي ديتاي على الاودينس ديالي. سيبوزو انا من هنا لقدام مثلا بغيت نخدم، ما بغيتيش كاع تبيع مثلا ان برودوي، بغيتي تخدم على شي سيرفيس، بغيتي تبيع مثلا لا لوكاسيون دو فواتور. سيبوزون انت مثلا دابا تمشي عندك شي اجونس لوكاسيون فواتور، غادي تقول لهم شوف انا غندير لكم حمل اعلاني ونجيب لكم التوريست. بيان سور هادشي حتى يفوت هادشي الكوفيد وكورونا، ديك الساعه تقدر دير اون بوبليسيتي مثلا لي زاجونس دو فواياج، انت تجيب ان كليون مثلا تلقاها في السعوديه ولا في دول الخليج ولا كذلك في فرنسا، الصبليون، طاليان، البلايص اللي فيهم الجاليه المغربيه تجي مثلا في الصيف، ولا كذلك التوريست اون جينيرال. دونك تطلق لهم انت ديك الحمله الاعلانيه، تيجيو لي كليون انت تيخلصوك على شاك كليون مثلا. هذه استراتيجيه تنخدموا بها مثلا الا بغيتي تخدم غير سي بي ا في المغرب، ولا كذلك تخدم مع شي وحدين تيكريو مثلا ديور في الصيف انسي دو سويت، بغاو يستهدفوا التوريست اللي كاين في شي دوله معينه مثلا. دونك انا بغيتي تعرف مثلا لي ديتاي تقدر تشوف مثلا لا فرونس، نعرفوا شنو هما لي ديتاي ديالها. تعطيك لا فرونس لي ديتاي ديال السيبلاج اللي كاين. مثلا لا فرونس تيتكونيكطاو بزاف بالاندرويد، 30 حتى ل 35 مليون اللي كاينين. لي ليو دونك باغي هي اللي فيها بزاف. لا لونغ راه باينه الفرونسي. تشوف لي باج، تقدر ديك الساعه تسيبلي باغ كاتيجوري، ولا تقدر تسيبلي باغ انتيغي باش تليميتي شويه الاودينس انسي دو سويت. لي دوني ديموغرافيك حتى هما غتعرف مثلا كاينين لي فام كثر من لي زون شويه. دونك انا غتعرف هاد لا فرونسي ديال شنو فيها. وكذلك بالنسبه للمغرب الا بغيتي تعرف غير لي ديتاي على المغرب مثلا حتى تعرف لي فيل اللي مثلا اللي خدامين مزيان، اللي كبار شويه في المغرب اللي فيهم الاودينس، هما غيعطيوك مثلا غيعطيك كازابلانكا، لا ريجيون ديال طنجة وتطوان، لا ريجيون دأكادير، فاس بولمان، بيتخد طنجة وتطوان معاودة. المهم الرباط كذلك. المهم هنا يعطينا كاع لي ريجيون اللي كاينين في المغرب اللي فيهم اودينس اللي بغينا نخدمو على لي فيل كبار مثلا. كذلك لي لونغ مثلا غيعطينا. دونك اغلبية الناس تيهضرو عربية فرونسي. دونك هادو جوج لي لونغ اللي كاينين تيهضرو بهم المغاربة. انسي دو سويت في لي ديتاي كاملين باش يتكونيكطاو مثلا. المغاربة غالبا تا هما تيكليكاو على لي بوبليك، على لي بوبليسيتي، تيديرو تيتونجاجاو بزاف. كونيكتي من اندرويد 100%، الموبيل 88%. يعني الا بغيتي تخدم الاي كوميرس ضروري من لو سيت ويب ديالك يكون خدام في الموبيل، غاتيستي كلشي في الموبيل. عندك 11% اللي يتكونيكطاو من بيسي. دونك انا الموبيل 100% هو اللي خدام. دونك هادو دي ديتاي تيعاونونا حنا في الاستهداف ديالنا على البرودوي ولا لو سيرفيس اللي باغي نبيعو، ان سيرفيس معين. هذا هو علاش لايق هاد ستاتيستيك دول.